باهي، réponse اخر مرة باش نجاوب عليها اليوم، ما قعدتش نجاوب. بالنسبة للعباد اللي يسالوا على ال titre وقتاش باش يهبط، الاولاد راهو ال titre في العقل، يزي يا مكي، ال titre في العقل، في عقل عقلنا قاعد يطيب باش تخرج حاجة باهيه، حاجة مسنتره، ما نحبش نحكي تفاصيل، فيه مفاجآت، فيه مفاجآت، فيه الراق، فيه الراق، فيه البنكاي، فيه البنكاي. هذا شنو نجم نقول ونواصلوا على رواحنا. déjà هو هي وفات الحكاية لما حال، اما نحن لا، ما نحبوهاش توفى كيك، نحبوها توفى بالكدا بالكدا بالكدا، نحبوا نهاية نخليوها مزركشه، فهمتني؟ نحبوها كي توفى توفى على قاعدة. باهي، réponse اخر مرة باش نجاوب عليها اليوم، ما قعدتش نجاوب. بالنسبة للعباد اللي يسالوا على ال titre وقتاش باش يهبط، الاولاد راهو ال titre في العقل، يزي يا مكي، ال titre في العقل، في عقل عقلنا قاعد يطيب باش تخرج حاجة باهيه، حاجة مسنتره، ما نحبش نحكي تفاصيل، فيه مفاجآت، فيه مفاجآت، فيه الراق، فيه الراق، فيه البنكاي، فيه البنكاي. هذا شنو نجم نقول ونواصلوا على رواحنا. déjà هو هي وفات الحكاية لما حال، اما نحن لا، ما نحبوهاش توفى كيك، نحبوها توفى بالكدا بالكدا بالكدا، نحبوا نهاية نخليوها مزركشه، فهمتني؟ نحبوها كي توفى توفى على قاعدة. باهي، réponse اخر مرة باش نجاوب عليها اليوم، ما قعدتش نجاوب. بالنسبة للعباد اللي يسالوا على ال titre وقتاش باش يهبط، الاولاد راهو ال titre في العقل، يزي يا مكي، ال titre في العقل، في عقل عقلنا قاعد يطيب باش تخرج حاجة باهيه، حاجة مسنتره، ما نحبش نحكي تفاصيل، فيه مفاجآت، فيه مفاجآت، فيه الراق، فيه الراق، فيه البنكاي، فيه البنكاي. هذا شنو نجم نقول ونواصلوا على رواحنا. déjà هو هي وفات الحكاية لما حال، اما نحن لا، ما نحبوهاش توفى كيك، نحبوها توفى بالكدا بالكدا بالكدا، نحبوا نهاية نخليوها مزركشه، فهمتني؟ نحبوها كي توفى توفى على قاعدة. باهي، réponse اخر مرة باش نجاوب عليها اليوم، ما قعدتش نجاوب. بالنسبة للعباد اللي يسالوا على ال titre وقتاش باش يهبط، الاولاد راهو ال titre في العقل، يزي يا مكي، ال titre في العقل، في عقل عقلنا قاعد يطيب باش تخرج حاجة باهيه، حاجة مسنتره، ما نحبش نحكي تفاصيل، فيه مفاجآت، فيه مفاجآت، فيه الراق، فيه الراق، فيه البنكاي، فيه البنكاي. هذا شنو نجم نقول ونواصلوا على رواحنا. déjà هو هي وفات الحكاية لما حال، اما نحن لا، ما نحبوهاش توفى كيك، نحبوها توفى بالكدا بالكدا بالكدا، نحبوا نهاية نخليوها مزركشه، فهمتني؟ نحبوها كي توفى توفى على قاعدة. باهي، réponse اخر مرة باش نجاوب عليها اليوم، ما قعدتش نجاوب. بالنسبة للعباد اللي يسالوا على ال titre وقتاش باش يهبط، الاولاد راهو ال titre في العقل، يزي يا مكي، ال titre في العقل، في عقل عقلنا قاعد يطيب باش تخرج حاجة باهيه، حاجة مسنتره، ما نحبش نحكي تفاصيل، فيه مفاجآت، فيه مفاجآت، فيه الراق، فيه الراق، فيه البنكاي، فيه البنكاي. هذا شنو نجم نقول ونواصلوا على رواحنا. déjà هو هي وفات الحكاية لما حال، اما نحن لا، ما نحبوهاش توفى كيك، نحبوها توفى بالكدا بالكدا بالكدا، نحبوا نهاية نخليوها مزركشه، فهمتني؟ نحبوها كي توفى توفى على قاعدة. باهي، réponse اخر مرة باش نجاوب عليها اليوم، ما قعدتش نجاوب. بالنسبة للعباد اللي يسالوا على ال titre وقتاش باش يهبط، الاولاد راهو ال titre في العقل، يزي يا مكي، ال titre في العقل، في عقل عقلنا قاعد يطيب باش تخرج حاجة باهيه، حاجة مسنتره، ما نحبش نحكي تفاصيل، فيه مفاجآت، فيه مفاجآت، فيه الراق، فيه الراق، فيه البنكاي، فيه البنكاي. هذا شنو نجم نقول ونواصلوا على رواحنا. déjà هو هي وفات الحكاية لما حال، اما نحن لا، ما نحبوهاش توفى كيك، نحبوها توفى. بالكدا بالكدا بالكدا، نحبوا نهاية نخليوها مزركشه، فهمتني؟ نحبوها كي توفى توفى على قاعده. السلام عليكم شباب، اليوم رجعنا لكم فيديو جديد. فيديو اليوم كما قلت من العنوان، بسيكو ام يرجع ب clash الباد بوي حلو واللي سماه ادريساج. قبل ما نبداو الفيديو، ما تنساش ال like والاشتراك وتفعيل زر الجرس. وظهر لي فيها شان عشان نوع بيناتهم الزوز، وظهر لي ثما برشا فيديوهات في الاثنين. commentaire ك في الفيديو، رايك وشكون اللي ربح ال beef، ورايك في ال clash اللي هبطوا بسيكو ام الباد بوي، وشنو ترى في الموضوع انه باد بوي يرجع ما يرجعش، مين باش ترسي مين مش باش ترسي. حط لكم شوية لقطات من ال clash، معنا شوية paroles ونحكيو عليهم. العظيم كان نكلاشيه والله، هكا هاو قلتها قدام الناس الكل، والله ندفنوا مش نكلاشيه، والله العظيم. صحيح هذه قديمه، اما خلينا ندخل في صلب الموضوع direct، يلا من غير ما نضيع وقت الوقت. وينو ال clash يا ودي؟ يا ودي كلينا منه tranche تويكا بنينا برشا، اما رزين consistant وحار، الفوي حار برشا. يا الولاد، راهو من نهار الاولاني راهو مشينا كلينا من الفوي كل شيء، اما ما مازلنا ما قررناش معناها باش نذوقوا العباد ولا لا. خلينا نبداو الحكاية من الاول باش نبدو كل شيء فاهمينه معناها من الاول. انه وقت اللي هبط شو اسمه باد بوي حلو ال clash نتاعو ولا الجسه ولا اللي هو نتاعو البسيكو ام، بسيكو ام حضر ال clash اما ما هبطش، انا استنى لليوم باش هبط ال clash نتاعو. الا وين بيرعنا ال clash بالرسمي حطام الباد بوي، بالرسمي رايح حطام للطولة زاد. ولدي يجعل فرطاس سشي باش نحكي معاك عادي، نحاول نقضم غشي ما تو فسر لي معناها بسيكو ام، تو سامع ال clash يعني وحلت الفيديو هذا كل يعني، وما تحبش تخرج غشك، ما خرج غشك شنو يصير في ال clash ولا كيش تكون ال clash نتاعك ليه؟ عرش قداش تعبت في ال domaine باش نشوفك انتي واخواتك اليوم تبات ما تعشي عايش ولدي. لا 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 برجولية هذا punch كاسحة على الاخر، اش تعبت في ال domaine باش ندادك انت ولا اشكالك تو بات متعشي ليه، معناها راك تسمى ولدي. وحكاها في ال paroles نتاعو قالها بالرسمي، السنة ذا فيلسوف تاع راب بالرسمي. مازلنا في البيران الاولى وما مانيش نسمع كل شيء خاطر الفيديو باش يكون طويل برشا. بل ما تدوب العود شعل الفار كي تتغفص في accident وما يفيدش الاعتذار راهو جع. تي لا لا برجولية الفيديو هذايا باش يكون يعني 8 دقائق كهو. تو نجيب شوية بيران ولا بانشات.